السلام عليكم، شلون الشباب؟ وياكم فيكسد بمقطع جديد. اليوم يا ولد راح نسوي شنو؟ راح نتابع مقاطع تضحك او فد مقاطع مضحكة هيك راح القاهن، او انا اطلع اي شي يطلع بوجهي ونسوي ردة فعل ونضحك عليهن حتى شوية نغير جو. بس قبل البداية لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، وبس خليكم بأول المقطع. تختار الريال ولا تختار اللي جوا الكيس؟ طبعا احنا ما نعرف ايش جوا الكيس، بس انت وحظك. خلينا ندور واحد. مرحبا اخوي، السلام عليكم. تختار الريال ولا تختار اللي جوا الكيس؟ احنا ما نعرف ايش جوا الكيس، بس انت وحظك. ريال. ولا اللي جوا الكيس؟ لانه شوف اللي جوا الكيس. الريال. اللي جوا الكيس ايفون. تختار الريال ولا اللي جوا الكيس؟ ريال صراحة. قفل قفل شوي، قفل يا اخوي. ايفون ذا، خذ الايفون، خذ الايفون. ابغى الريال. يا اخوي والله ايفون، والله. حبيبي ركز معايا، خذ الايفون بلاش، خذ الايفون، خذه. لا لا، ابغى الريال، ريال. حرفيا هيك. نحن في مأزق كبير، أرجو إن احنا نخرج منه بأقل الخسائر. انه يعني شو هسه، هو لو انا موقف ثاني بمكانه، مثلا لو شيء واقعي وصارت، اكيد راح اشك انه هم حاط لي بدل الايفون هذا حاطط لي قنبله، مو انه يعني هيجي افكر انه شيء غلط، يعني شايف شلون؟ ف حسيت يعني هم انه ممكن اسويها اني هم يعني. خليني بالمقطع اللي ورا. دي خلاص يا ابني، خلاص، ثلاث اربع مرات يعيدون نفس ال reaction، بس والله رياكشناتهم حلوة. شعجب ما طشت هاي الرياكشنات؟ ما ادري. خليني من المقطع اللي ورا. ما فدوى الله، بس شوي لعبت وياه، جاب جماعته واجى اليوم هو وياي حتى حي. طبعا الصرخة بالنهاية متعوب عليها. راح وين الكلب فرحانة؟ وين؟ فدوى لله، فدوى لله. عباله انه صار ملك الكلاب، انه هي الماكس اجل شنو؟ ماكس اجر. راح مستدرجينك اللي اسمه ابلع. خلينا المقطع اللي ورا. الف رحمه على والدك ابو علي، ممنون، الله يتقبل ان شاء الله. ثواب يقرون الفاتحه لاهله. رحم الله والديك، الله يتقبل. للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمدرسين والمدرسات. الله يسلمك، الله. هو ما بباله دعاء، اجا قال لك اي شيء، اجى خبز لك بكلهن، المسلمين والمسلمات، ويسوي بايده هيك طلاسم موتا. والله حبيت الحجي هيك ماله عسل عسل، انه هاك الله هذا الثواب، ادعي فلان المسلمين والمسلمات والاهل وما ادري ايش. هذول الحجي والفيديو اللي وراه. حتى الحمام احلى من غرفتي، بوفيه مو بحمام. وانت من؟ الكاشير؟ لا، طباخ. حبيت الكلام والله، حبيت الذبه مالته حلوه. هذا من قوات الذبه وقع على ظهره مدري شلون. يلا بدي اشوف المقطع اللي ورا. امشي على الشاطئ كده وانظر على النساء ذوات البيكيني وحملق، بس بنية صالحة. انظر بنية التأمل في بديع خلق الله. يعني تمشي كده على الشاطئ تشوف واحدة بالمايوه، تبص كده وتقول سبحان الذي خلق، تبارك الذي خلق. طبعا يا ولد الموضوع مو هنا اللي ضحكني بهالفيديو، هو هيك فتوى من واحد هيك خوزها بفتوى من يمه، بس انا ضحكني قبل فترة مو طويلة، صاحبي محكى لي نفس هالسالفة. مثلا كان مثلا مشيت من يمنا بنية بالسيارة، مو يعني هو يوم الزبدة بنية بالسيارة كانت، فهو ظل يباوع عليه، فقلت له ليش؟ يقول لي عادي تقدر تباوع على اي بنية تشوفها حتى لو كانت مثلا متبرجة، بس تدعي لها، بس اما تدعي لها او انه تجي يعني شو مثلا تدعي الله يهديها، او تجي تقول سبحان الله او الله، الزبدة من هالكلام. ومن كل عقله انه دا يحكي بالفتوى، من كل عقله انه مصدق هاي الفتوى صحيحة، يعني مستوعب انه هاي الفتوى صحيحة، اني قاصدها يعني انه اني افتهم شايف شلون المحنك كل هاي. وبس يا ولد، هذا كان مقطعنا اليوم، كان وياكم فيكسد، والله حيوم.